Donc, dans l'exercice 4, nous allons travailler sur les poses du corps humain en mouvement. Donc, nous avons plusieurs documents qui vont vous aider à travailler ce sujet. Ne paniquez pas parce que on va travailler selon la vidéo pour comprendre le corps humain en mouvement. Donc, l'image 2, outils et méthodes. À partir de l'image 2, dessinez la pose debout en passant de dessin en fil de fer, puis en mannequin. Donc, vous avez le corps humain en plusieurs poses debout. On peut commencer par n'importe quel document, c'est pas grave. Donc, nous allons tout d'abord tracer l'axe du corps avec les 8 proportions. On va pas travailler comme le malade l'autre, juste du petit croquis. Donc par deux. Là. Donc 1, 2. Voilà. Donc, c'est l'axe du corps. On va travailler comme vous voulez. Moi, j'ai choisi cette pose. بالطبيعة ديما عنا ديما عنا 8 têtes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et nous travaillons avec le mannequin. Ben, je n'ai pas au fil de fer. On peut analyser cette pose. Donc là, on a le fil de fer entier. Ben, donc, العرض متاع الكتاف لهنا مرة لنا ومرة لنا. دونك لهنا دونك هو داير غادي لهنا، هو داير لهنا، وجهه داير غادي. دونك لاكس متاع الراس لهنا. احنا من الاول نعملوه مقابل، من بعد نشونجي هذايا الراس. دونك سي با غراف، حنا توا حشنا بالكور والموفمون تاعو. دونك لهنا ديما حطيت numéro. Donc 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Donc là, on est le bassin. نكملها ساعة بالفيل دو فير. دي طالعة شوية. دونك هيا أنا حتى الطالع وبعد يكمل. أنا طالعة شوية، هذي خاطرها مايلة شوية لهنا. لازم هذي طالعة بدي تطلع معها. فوالا ايش لهنا. هذا فيل دو فير.
هذه من هذه دايرة نمشي للأخرى. داكوغ. دونك نكملو المانكا نتاعنا. نخنقو شوية باش يظهر الكور كدا. فوالا شوف هنا الفيل دو فير قداش يسهل لنا الخدمة على الاخر. دونك باش يبريزونطي لنا غادي. دونك هذيا هذي متخو بيان تظهرش بالكل هنا. دونك هذيا الساق الاخر. on peut colorier pour confondre. كملش اليد هذي. اليد هذي دايرة العنب. Voilà. C'est juste une analyse, hein. C'est pas un dessin qui m'a on essaie d'analyser. Supposons عندك un projet photographique وتحب تخدمه ب 3D مثال par exemple. باش تخدمه كيفاش باش تخدمه. Tu dois analyser les poses, tu dois analyser les proportions, etc. Le personnage اللي عندك شنو باش تزيدو باش تنحيلو. Donc tu dois analyser le personnage نتاعك. جست صاملين جست باش نظهر الحاجات المقدم نظهر حبل به. هنا نجم نزيد نبدل الماتريال، نبدل القلم خاطر باش نغمق نعطيها un peu de graphisme. دونك فوالا هذه البوز الاولى. دونك نكملو ناخدو دوطخ بوز. دونك لهنا ناخدو حاجة ساهلة، ناخدو هذيا جست باش منكثروش عليكم. ونشوازي لي بوز اللي احنا عينا فيهم مش كلهم. هذه مقابلة بالطبيعة ديما باغويت نقابلوهم مع بعضهم. دونك هذه سايرة نقابل راس قابلتي. هذه العكس نتاع الكور. نميل شوية خاطر فما un petit mouvement là. دونك هذه مادام الكتف اللي طالعة. دونك الباسان يكون مايل هكا. دونك لهنا نلاحظو اللي ساق فايت شوية العكس هكا هنا.
الأخرى متبعة في الإكزرسيس في لي باج جايين توا تفهموا كيفاش لينيا داكسيون تاع أي موفمون. هنا خاطر واقف ستاتيك دونك مانيش نكثر عليكم برشا في البارتي هذي. داكوغ دونك أنا واقفة هنا دونك نكملو من كان. فوالا ديما لهنا نيميرو 3 واليد هنا. فوالا دونك هكا غادي ساهلة الحكاية. فوالا عاملة شوية جرافيزم هذي قلة صنبية ولا أي قلم ملون مش مشكلة. دونك فوالا هذه هي البوزة الثانية. نشوفو لهنا ناخدو باغ اكزومبل 8 3/4 هادي وهادي بريسك، اما هادي ثقيلة هنا مغطية لهنا. نشوفو هادي ساهلة زوم كيما العادة على 8. Donc on divise par 8. هنا وقف باهي معناتها طوله كله رسمه مش هابط. ساعات يبدأ كيف ان هذا يبدأ أقل من نيفو، يبدأ مايل شوية أقل من الويت شوية، يبدأ عامل ما باهي. دونك هادية 8 3/4 كيما العادة نعملو الكتاف. ديما نطفو الخدمة باش نفهمو البوزيسيون. لهنا ماهمش قد هادي وهادي خاطر لاكس دو كور لهنا اون بيرسبكتيف. دونك هادي أكثر شوي داكوغ، البارتي هادي أكثر من هادي. دونك هاديا لاكس دو كور كتف يدي لهنا يكروز لي بغا. هنا وقف مستوي. دونك هذوما بريسك باراليل كيما في الإكزرسيس الأول بالكل. ديما نزيدو بارتي شوية. هادي وقت بيرسبكتيف. دونك هادي صافي الإكزرسيس عن إكزرسيس فيه الكورس نمرو 6 نورمالمون
في le corps en perspective. احنا توا حشنا بالبوستور. ظهره اللي هو معناتها عنده بوزيسيون دبو اتسيتيرا. Donc on peut analyser, mais donc parallèle on fait des anneaux. Voilà. ظهر شوية الموضوع متاعو. هكا ونقوم قوم صغير معنديش به. دونك نكملو. دونك ناخذ الزدو وناخذو من هذه البروفيل معندناش هنا. دونك نجم ناخذ اون فام توا. اللي ستمن كان نورمالمون ولا on va appliquer les mêmes notions sur la vue. On va appliquer ici les mêmes notions sur le corps féminin debout. Donc, on va étudier maintenant le corps féminin debout. On va essayer de travailler la vue de profil. احنا خدمناها corps féminin debout, on n'a pas insisté sur la posture debout. Juste on a étudié juste le corps, les proportions, etc. C'est un mannequin, normalement c'est 8 fois et demi. احنا باش نخدموها 8 fois seulement, juste pour dessiner les poses. باش نستانسو اكثر les proportions du corps humain.
هنا طالعة شوية، دونك طلعوها شوية ركب على الستة. خاطر الوقفة متاع المرأة ما شوية كطالعة، وقفة الغناء على طرش تقيها. Là, c'est une femme, donc on ajoute un peu de poitrine. Poitrine de la femme, on est le numéro 1, 2, 2. مع les aisselles, نجم نزيدها شوية هكا في الكتف لهنا. ديال اليوم الكل هنا نعملو ندير بسرعة. Donc voilà, كيما العادة on ajoute un peu de graphisme. شو يظهر هنا الخدمة متاعنا. ديما 8 فوا لهنايا، هذاك البرانسيب متاع خدمتنا. que ce soit une femme ou un homme, ديما 8 فوا. Donc نجمو ناخدو une autre position، une autre posture debout كيما العادة. دونك واحد هنا باغ اكزومبل واقف في القهوة، انت نهارات تمشي القهوة، تحب ترسم ديكور معاه، واحد واقف على الكونطوار ولا واقف يشرب في قهوته. دونك لهنا عندنا حاجة، هو صحيح دبو لكن خليو لي فيها الظاهر. لهنا عندنا لاكس دي كور مايل 1 2 3 4. دونك لهنا في ميل هكا. دونك الراس مش في بلاصتو، لهنا باش يكون بريسك اون بروفيل. نجمو نشوفو قداش لاكس هنا قداش مايل. دونك هكا وبعد عنا الكتاف هادية هكا، هادية اون بيرسبكتيف هنا. هادية الباسان 1 2 3 4 لهنا. نجميلو شوية. هادي عنا ليكزارسيسات تجينا به. on va pas travailler tous les croquis خاطر برشا، juste حبيتكم تفهموا تحبوا تخدموا نتوما، mais pour cette tutoriel on va pas tout travailler.
هاكا هنا كيف نخدمو مانكا يولي يظهر. هنا يدو شكل الكيس نشطر هنا داتا يكون هكا عندي نومبريل تسكرو نومبريل وهذه شقلقة هذيك به هذه سي تري سامبل راهو. من بعد يبقى تستانسو، انا نفسي باش نستانس معاكم. لهنا جيت شوية خاطر لهنا فما لي ميسكل انا معملتهمش. بعد في لي كونتور باش يتبدل كل شيء كي تخدم بالميسكل تولي حاجة اخرى، ولي هكا ميسكلي ولي هذا يهبط هكا. حاول انا نقرب المهمة حاجتي مهمة الاكثر الاقل، نوضح برشا البوستير باش نغمق شوية تظهر. كمنتو هنا شوية نقص فيها بس. دونك ايدو الاخرى نسيناها، فوالا شوفو ضا عندو هنا كونتوار ولا فما بداخل هنا هنا هكا تقريبا أطول منه شوية بوتيتر. نجم نعمل حكاية كاملة بالحاجات هذوما. هنا نوتخ بيرسوناج هنا واقف ورا الكونتوار. دبو سامية ولا أي حاجة تحبوا تحطوها نجموا تحكيوا حكاية بيها هذه. خلاص بس donc vous pouvez ajouter par exemple واحد منا شي با تعملوا حكاية بالشخصيات هذوما. بس نكملوا لهنا. بالنسبة la position debout جست نفسر لكم أكثر في بارتي هذه على هنا. نفسر لكم لا ليني أكسيال هاي هذه لا ليني أكسيال هي نحاول نخدم هذا الكلمون ديريكتومون.
دونك لا ليني اكسيال سي لا ليني كي اللي تتحرك مع الموفمون، مع البوستور. اذا كان عندك موفمون كيف هكا مايل مش كيما لهنا. حاولت انا بكري نعملكم في هذه، لكن هنا في الورقه هذه بالذات نعطيكم لا نوسيون دو ليني اكسيال. دونك عندنا ان بيرسوناج، ليني اكسيال نتاعو هي العمود الفقري نتاعو وين موجود في هذه بالذات. هاي هنا انا جست نوريكم هي بون شتي ايماج مش واضحة برشا. هذا واحد يتكلم في التليفون، لابس الوان etc. دونك هاي ليني اكسيال هي هذي العمود الفقري نتاعو اي موفمون. هذيك ليني اكسيال نتاعو. دونك هنا نرجعو لهذي نجمو نخدموها ومنكا، نجمو تعاودوها تظهروا لي لاني اكسيال نتاعها سواء على الدوكيومون والا في ورقة اخرى.